السلام عليكم الدراري، خوتي خواتاتي. اليوم غادي نديرو reaction على واحد خونا هرب من حديقة الحيوانات. بغينا نرجعو لحديقة الحيوانات اللي موجودة في الجزائر. الجزائري كيسب المواطنين المغاربة اللي خوتو، يقول لك خاوة خاوة. المهم نتوجهو نديرو reaction على هاد الحيوان هربان من الحديقة. ما علينا الا التوجه ذاتي. رجعوا هبطوا صغروا العلامة، نتوجهوا الى الكرغولي. بدا. وما يحشموش ويديروا كلش، مراض بينا خاوتي. نعاودو من الاول السيدي. قال لك مراض بينا، نسمعو علاش مراض بيه. خوتي الجزائريين، قلت لكم بلي البراتيش هذو مرخص وما يحشموش. براتيش رخاص. ايه كنتم كتشوفوا راسكم بحق كنت كيف ما كتشوفوا. كيقول لنا براتيش رخاص. اش براتيش؟ سير كمل. يحشموش ويديروا كلش، مراض بينا خاوتي من الاخر. كنديروا كلش، كلش. هو مزيان من فهمتي. مراض بحاجة يسموها الجزائر. هيا كانت راه نتوما اللي مراض بشي حاجة سميتها المغرب. اقسم بالله راه داكشي اللي كتشوفوه نتوما في الداخل ديالكم كتبغوا تجوا تطبقوه، حنا اللي كنديروه، فهمتي؟ سير ما علينا سير. كاينه مباراة اتحاد الجزائر ضد اسفي. الجمهور البرتوشي استغل الموقف وقال لك انا نسيين مد طريحه. المهم من كنمشيو للبرتوش اخي الجزائري ميديا. المهم نتفرج في الفيديو وصلك. كندخلوا هذوك اللي عندكم في الدار، فهمتي؟ بلا ما نسمي للاسف، هو دوك هما اللي كنبرتشوهم. ما كنت حيدوا الحدود كنا ندخلوا نبرتشوكم تما، كنتو غادي تكونوا ولادنا نتوما. سير تكملش اصاحبي، الناس كتنهي على هادشي وانت كتزيد تشجع فيه. زيد زيد. قال اللاعبين تاع اتحاد الجزائر بدات بتطياح، ومن بعد دخلوا للملعب، صدموا للملعب الجمهور تاع الفريق الفايح هذاك. هيا كي راه نتوما اللي فيكم الخبث، وقفتوا ماتش شوية رجعتوا تاني بغيتو تلعبوا، ما عرفتش مشيتو درتو la drogue ولا ما عرفت مشيتو شنو درتو. جيتو بغيتو تلعبوا، لعبتو، مني ساليتو نوضتو الصداع. يعني نتوما اصلا نتوما جايين ناويين على الصداع، فهمتي؟ زيد على مولانا سير. صدموا للملعب، حبوا ايضا يعتديوا على الجمهور تاع اتحاد الجزائر، وثم كانت الصدمة. علاش شكون اللي هبط الاول؟ يا داك الصحفي المزور، شكون اللي هبط الاول؟ هبطت الجزائر، داك اتحاد داك الجمهور ديال، وهو لازم عليه خصو ما يهبطش، فهمتي؟ انت خصك توعي تقول لي لا حنا راه مغاربة وخوت، وتوعي هذاك الجمهور. انت تزيد تكبر واحد داعو. سير كمل سي الحيوان. اليوم كونفيرميت واحد النقطة مهمة خاوتي. واو واش كيديروا الفرونسي، كونفيرميت نيري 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 نيري. سير كمل. نحن مملكة البراتيش، نحن كجزائريين. واش نحن كجزائريين؟ وليتي سياسي كتهضر بحال السياسيين. نحن كجزائريين، نحن كمغاربة. تا هو صاحبي سير كول وشرب وشوف الأهداف ديالك وسير في الحلم ديالك. ياسر كتنوض في الشغب وفي الصداع. هاد الفيديو راه غيبقى مرسوم عليك وغيتفرجوا فيه وليدات، وغيكونوا تا هما يا وليدات جزائريين، ومن غيتفرجوا فيه غيتربى لهم واحد الحق. شكون السبب؟ هو انت يا راس الحمار. سير كمل. مملكة البابون هذيك خاوتي نقدروا نحتلوها بجمهور. مملكة البابون، ايه مملكة عبد المجيد الطابون، عفوا عبد المجيد، تشابون تشابون تشابون. جمهور فريق جزائري فقط، اي فريق جزائري نبعثوه لمملكة البابون يا ودي يا ودي كيهضر بواحد حرقة يا ودي يحتل، وفهمتي كيهضر بأنه راه شي حاجة، الغضب، هذاك الغضب اللي كيكون داخل عند الإنسان، الإنسان كيخرجو ديرو هذه غادي نشدك غادي نفرك عليك عينك، فهمتي؟ يعني ديك الغضب راه كاين غضب داخلي. ماشي واحد الانسان يعني مرتاح يحلل بواحد العقلانيه، بواحد الافكار. ايوا راه هربان من الزريبه، اش غدير؟ سير كمل. يحتلوها في قل من 24 ساعه، سقلوهم في وسط بلادهم. انعم. واو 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 واو، برافو. صقلونا في وسط بلادنا. يعني ما عمرك تقول هادو شديناكم وبدا تمثل ليه، ولا راه هبطنا عليكم وانتم تهربوا وكذا. شوف هذاك الشيء كاين، عمرك طيح بالقيمة ديال بنادم. يعني انت كتقول هبطتوا، يعني غباء، كتشجع الغباء وكتشهر الغباء ديالكم. الناس كيشهروا شي حاجة ديالهم زوينة وهذيك افتخروا بها، وانت كتنشر الغباء. ناري غادي نشدوهم بفرقة وحده، هبطوا وقرضوهم. سير. والضربه واعرة شوية براتيش، على بالي وجعتكم. ضربه تاع الجزائريين ماشي كيما تاع السنغال. براتيش، لا حول ولا قوة. حقد الخونات، الله تحقد. بينا وجهك يا راس الحمار، بينا وجهك. واعرة شويه، الجزائري ما يرحمكش. الجزائري شوف عاقل، الجزائري جاي يتفرج. الجزائري عاقل، تاش من عاقل؟ سير الله يهديك، سير صاحبي. شي عاقل كنتي غادي توعي على هاد الشباب، كتقول حنا مشينا نشجعو الفريق ديالنا، ما مشيناش نوضو الصداع، ما مشيناش نطيحو من بلادنا. بحال خاصك تفهم، ولكن انت كتشجع وهو مزيان، سير. كرة قدم جلد منفوخ وفقط، لكن تتعدى حدودك مع جلد منفوخ، ها انت قلتي، ولكن على انت مني ما كتنهيش على الشغب. التليفون غادي يطفى ليا الخوت للاسف، غتسمحوا لي وكملوا ال réaction وسمحوا لي على الاجعاز، لانني الكاميرا كنت décharger، التليفون كنخدمها بالكاميرا ديال التليفون اخوتي. ولكن كنحاول نوصلوا لكم الفكره، كنحاولوا نوعيو كنعطوا الافكار توعيه اللي من اجل هاد الفيديوهات، فهمتي؟ نحاولوا نوعيو بزاف الناس على هاد الفيديوهات. خاصك بحال هذا دابا حقود هذا صح، سير. ينتهي وجودك معه. خليو كامل لايكاتكم، تفاعلوا خوتي مع الفيديو هذا. هادو اللي اش غتفاعل؟ وتفاعلوا مع الدراري، هذا تفاعل معاه، هذا راه ماشي تفاعل معاه، راه تشدو تحاربو. سير. راهم لابسين الاحمر هما جمهور اتحاد الجزائر. شوفوا شوفوا كيف يسقلوا. شوفوا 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 الهيمات، شوفوا الحيوانات مهابطين كي، فهمتي؟ شوفوا ما مأدبينش، ما مربينش، باغيين الشغاب، باغيين الصداع. الناس كتجاوز الصداع والمشاكل وكتستمتع بالحياة، هما باغيين الصداع والمشاكل والحقد. شوف راه الحقد اللي خلاهم يهبطوا هنا، اقسم بالله. سير. وفيهم اني شوية نحبس الفيديو باش ما يديروليش مشكل. تفرجوا تفرجوا. هيا باب الفيلا محلول. هاد كنقادو حاجة كيتجي حاجة، صافي سير صح. كمل لينا السي الكرغولي. تفرجوا التسقال في وسط بلادهم، في وسط بلادهم. تفرجوا، سقل، زيد زيد سقل. كتشجع انت دابا هادشي يا راس المغل ويا راس الحيوان، كتشجع هادشي، سير. شوفوا كيف خايفين الجمهور الاخر يا خاوتي، شوفوا كيف خايفين المرخص. حنا خايفين سيدي، ولكن نتوما اش هادشي دابا؟ اش هادشي هذا دابا؟ هذا ها انت دابا كتقولوا احنا نوضنا معكم الصداع، ولكن ها الجمهور اسفي فينا، وهو الجمهور ديالكم هابط لل terrain كالحيوانات. ولكن علاش ما دوزتيش ديك اللقطة ديال تاني من غيشد الجمهور، غيرجعوا تاني يهربوا يطلعوا للسطاح الفوق وغيتبعوهم الجمهور؟ ها سير سير، كمل كمل. رغم انهم هما اللي provoquاوهم. شوفوا كيفاش خايفين، شفتوا باللي هادو البراتيش غير تحلن الفم. هذا ما كان. خليوا لايكاتكم خاوتي، خليوا لايكاتكم كامل. اش من حلال الفم اخويا، اش من حلان؟ ورا الغباء ديالكم هو اللي كيخلينا اننا نهضروا. ورا غبي هادشي صاحبي اللي كدير. رجع في عقلك، رجع في عقلك. هادشي خاصك دير عليه فيديو، ولكن تحاول تنبه هادشي خصو ما يكونش، خاصو كذا، ولكن انت كتزيد تحرض بالحقد ديالك اللي كاين الداخل ديالك، وهذاك الحق هو اللي غيقتلك، فهمتي؟ انت غتموت قبل منا، كن على يقين، بلا ما نقتلوك حنا، هذاك الحقد هو اللي غيقتلكم. وقال لك يكون حاقد، علاش حنا ما حاقدين على حتى شي دولة، لا ما يصير لا والو، بخير عايشين في المغرب يا سلام، باغينا نعيشو ناكل الحوت السمك، فهمتي؟ داكشي اللي كاين، ونذبحو الخرفان ونكونوا خوت. ولكن نتوما صاحبي راه نتوما اللي حاقدين، ما بغيتوش تكونوا خوت. نتوما اللي حاقدين وما عرفت شنو، وكيربوكم في المدرسة على واحد السياسات وكيعلموكم واحد الحقد. في المدرسة كيعلموا الانسان خصو يصفي وخصو يقادو وخصو، فهمتي، يطلعوا لك واحد الشخص اللي اسطوري وما كيمشيو كي دير. ما علينا، نكملوا. لا بقيت كنهضر بزاف غادي نبقاو هنا. الجزائريين نسحقهم يشوفوا الفيديو هذا كامل. الجزائريين نسحقهم يعني يعرفوا الحقيقة هذه، باللي احنا كجزائريين نقدروا نحتلوا مملكة البراتيش فقط بجمهور تاعنا. هذا ما كان الجمهور تاع كرة القدم. اي صافي، تحتلونا، عندك الصح، برافو، تحتلونا بالغباء ديالكم. ولكن نتوما تحتليتونا وهربتوا، علاش الصح؟ ولكن انا ما كنشجعش الناس اللي كينوضوا الشغب في ال terrain. مشيتي خويا تفرج، تفرج اصاحبي، راه كيتسناك والديك، كتسناك مرتك، كيتسناك باك، كيتسناك اختك، كتسناك عمتك، كتسناك داركم باش تحقق اهداف وتكون قدوة ليهم وتكون واحد الراجل اللي ما داروش هذوك الاهداف. هما كتمشي تنوض الشغب وكتمشي تقتل راسك في التيرانات، او لا تمشي للحباسات، او لا تولي تجري العائلة ديالك باش تفك لك المشكل ديالك. ومالك بهذا الحال اخويا؟ علاش ما تجاوزش هذا الشيء وتمشي تتفرج بالعقل؟ هذوك اللاعبين راه كيتخلصوا. انتقد، خرج للسوشيال ميديا، دير حتى فيديو او لا دير شي حاجه، انتقد او لا سير، فهمتي، انتقد او لا في ال terrain انتقد داك اللاعب اللي كيلعب في ال terrain. مني كتسالي الكره صافي كتمشي عنده الانستغرام كتنتقدو في كومونتيرات. المهم كتنتقدو، ماشي كتمشي كتسبو او لا كتطيح منه، فهمتي؟ يعني مجرد كره، حنا راه بغينا نستمتعو، حنا ما بغيناش ندابزو او نتخاصمو. انا ما كنوعيش الناس دير الشغف في ال terrain. التيرانات خاصهم ديالنا حنا، راه كتخسر عليهم فلوس ديالك انت، كتمون كتخسر هذاك الشيء اللي خاسر عليه فلوس ومخلص انت. كتصاحبك انت راه استفدتي من ديتي هذاك الكرسي معاك للدار اولا ديتي ديك الحاجة معاك، لا راك ضيعتي هذيك الحاجه. سير، ما علينا، نكملوا. قدم يا اخي مرخس، يا اخي فايحين، مراض بينا، عندهم عقده منا. هذا مالو داير فيديو؟ داير فيديو، هذا راه كيسب فينا اخوتي، اقسم بالله هذا راه كيسب، هذا راه ماشي داير فيديو محتوى. اش هادشي اخويا؟ الجزائريين، كاينين جزائريين الله يعمرها دار، كاينين جزائريين حنا ما غنقولوش كاين طوبة. المهم اللي حقد راه حقد على راسو، فهمتي؟ واللي ما حقدش راه مرحبا بيه. سير كمل لينا. هذا حق راه كيسب، كيخسر في الهضره، راه كيعاير فينا، سير. اخوتي عقده مستحيل تنتهي، عقدتهم هي الجزائر. انت عقدتك هو الحقد، هو فهمتي، هو الحقد، كراهيه، شي حوايج. والله ما نزيد نكمل هذا ال réaction هنا، فين غنحبس. هذا هربان من الحديقه، ما بغاش يتشد لينا وما غيتشدش. دير دياز ميديا تاش من فيسبوك، تاش هاد المرض هذا. دير شي محتوى اللي غادي توعي بيه. تا واش تا حاقد، داك الحقد كتخرجو، كتلقاهم كاملين بحالكم. دابا هو مواطن مغربي حاقد، من غير انهم كيكونوا سياسيين، هذوك السياسيين هو اللي كربوا فيهم الحقد. وراه رجوني انايا راه حاقدين لواحد الدرجة اللي ما كتصورش. علاش؟ الله اعلم. علينا، هنا فين غادي يكمل الفيديو، هنا فين غادي يكمل الفيديو. خليكم الدراري، ما تنساوش اخوتي، ما تنساوش اخوتي، ديروا اشتراك، فعلوا الجرس، دعموني. يعني كنقدم محتوى اللي زوين، كنحاول نوصل لكم ان بحال التوعيات او لا شي لعيبات او لا تويشيات. مهم اشترك في القناة لا عجبك الفيديو، والسلام عليكم وتهلاو في روسكم.